انت عارف ليه ممكن شركة تقول لك نعمل لك الويب سايت بتاعك ب 5000 جنيه وشركة تانية ب 50000 جنيه؟ الموضوع ليه 5 أسباب رئيسية، لو فهمتهم هتعرف الفرق الحقيقي ما بين الويب سايت العادي والويب سايت الاحترافي. السبب الأول الخبرة. في فرق ما بين ديفلوبر أو شركة مبتدئة لسه بتتعلم فيك، وشركة تانية عندها تيم كامل محترف بيشتغل في المجال ده بقاله سنين ويعرف يحل أي مشكلة ممكن تواجهك في أي وقت. السبب التاني التكنولوجيز المستخدمة. في ويب سايت بتتبني بتكنولوجيز ادفانس، ويب سايت تانية بتستخدم ادوات جاهزة، وده هيفرق معاك في السرعة والامان والامكانيات اللي هتقدر تضيفها في المستقبل. السبب الثالث الفرق ما بين البرمجة الجاهزة والكاستم كود. الويب سايت الجاهز سريع وسهل لكن محدود في التعديلات. الويب سايت المصمم بالبرمجة الجاهزة او الكاستم كود معمول عشان يناسب احتياجاتك بالظبط زي ما انت عايز وزي ما البيزنس بتاعك محتاج. السبب الرابع الدعم الفني. الشركه اللي بتعمل الويب سايت اللي ب 5000 جنيه احتمال كبير لو السايت بتاعك وقع مش هتلاقي حد يساعدك او يشوفه، ولو شافه مش شرط خالص يكون عارف يحله. لكن الشركه اللي بتعمل الويب سايت الاحترافي بالكاستم كود بتقدم مع مواقعها دعم فني مستمر وتحديثات للحمايه والتطوير، وفريق العمل الخاص بيها بيكون محترف وقوي يقدر يساعدك في اي وقت وتحت اي ظرف. السبب الخامس الامكانيات والخواص. الويب سايت مش مجرد شكل، في فرق ما بين ويب سايت بيعرض معلومات بس ويب سايت متكامل في نظام حجز ومتجر الكتروني وحتى موبايل اب متصل بيه. الخلاصه ما تقارنش بس بالسعر، قارن بالجوده والتكنولوجيا والخدمات اللي بتيجي مع الويب سايت، لان في النهايه الويب سايت ده هو واجهتك الرقميه، ولو وقع مشروعك كله ممكن يقع. علشان كده